بغيتك تقييمك للساحه الفنية ديال 2016 في الاغنية المغربيه. بالنسبة ل 2016، يعني بكل افتخار وبكل فخر بالنسبة للفنان المغربي ولا عنده اسم، وهذه الشهادة غادي نقولها من هنا من ميدي 1، غادي نقول بانه 2016 عرفت واحد النقلة نوعية ومحطه كبيرة بالنسبة للاغنية المغربية وبالنسبة للفنان المغربي. وهذا نقدر نقول لك راجع لبعض الاسماء المغربية اللي حملات الاغنية المغربية وسافرت بها. ومن هنا يعني كنطلبوا الفرج في القريب العاجل ديال الاخ ديالنا والابن ديالنا والصديق ديالنا الفنان، ما غنقولش المغربي، غنقول العربي المغربي العالمي، سعد المجرد. يا ربي امين. لان سعد، لان كاينه واحد génération اللي identifiée لسعد المجرد، اللي تابعين سعد المجرد، سواء في ال look، في الشكل، في الغناء، في الحركات ديالو، في كل شيء. تنتمناو ان هاد تكون هاد.